كانوا كيكريو شي حاجة. فين غادي؟ فين غادي؟ كريم، وديك الساعة نشري البسكويت الحفلة، ناخذ عيش ونشري بسكويت. فين غادي يا صاحبي؟ فين غادي؟ ها قول. ولدتكم أول بسكويت. فين غادي؟ شفتوه؟ ها؟ شتي دخلت لتما ونعستي، ها؟ شنو باغي؟ إيه. اش كدير هنا؟ اش كدير هنا؟ نعس حبيبي، نعس. تغديتي ونعس، تكا، غمض عويناتك ونعس، غمض. شنو قلت؟ هذا عطاه الله. قلت عطاه الله حتى هذا. اييه. لا قبل ديالنا ما يوكلوا ياكلوا، ما قبل شي ما عندهم ما ياكلوا. الله يخلص كلش. الله يخلص كلش. آه. اللي كيدير شي حاجة من قلبه ربي يخلصو، واللي كيظلم شي واحد ربي يخلصو. والله يخلص كل واحد على قد نيته. امين يا ربي يا ربي. حنا كنديروا خير وما كنتسناوش الجزاء من بنادم. ما ندمش عليه. ما كنتسناوش الجزاء من شي واحد. خير وليدي، ما ندمش عليه الخبز. ايه. هذا خوتي دابا جبتو معايا للدار، راه ما نخليش عندي في الدار، راكم عارفين. يعني الدار صغيرة ومولات الدار والكليبات كيغوتو والجيران ما غاديش يبغيو. غندي ان شاء الله عند نمشي عند كليبات خوتو اللي هي هذيك الثلاثه، يعيش معاهم. هذا واش خو ديك الجوج، ديك الكحل وهذيك اللي مات مسيكين اللي كان في ال couleur ديال هذا واش خوهم. والله ما عرفت حيت لقيتهم واحد البلاصة بعيده. فين غادي انت؟ سير عنده يعضك مسيكين. وجبتو معايا دابا، ما كانش عندي التليفون باش نصور برا. باش عندي التليفون باش نصور برا. جبتو معايا مسيكين. ودابا ان شاء الله غادي نديه، غندير الكليبات الاخرين هذيك الثلاثة ياكلوا، غنديه تما ان شاء الله يعيش معاهم، يبقى ياكل معاهم تما ويعيش معاهم. نتمنى من الله ما يأذيوهش. اقسم بالله خوتي دابا شحال من واحد في التعاليق، كيقولوا ان ربما الله اعلم انا هو اللي كنقتل الكليبات ولا كنقتل المشيشات باش نصور، والهدف ديالي هي نسبه المشاهده. انا ربي خلصني واللي شك فيا ربي خلصو. هادشي اللي غنقول، انا ما غنسامحش لهذاك اللي غيشك فيا. وكاين شي تعاليق قال لك علاش ما كتبينش وجهك، واش ضروري نبين وجهي؟ سمعوا دابا هذا الا بقى في الدار ما كاينش الراحة. قلت لكم، شحال من واحد يقول لك علاش ما كتبينش وجهك، انت النية ديالك غير صالحه. اسكت اسكت اسكت، هاك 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 كلاولك ديالك. ها منهم الله. انا قسم بالله الا تنفكر 10 مرات في النهار باش غادي نوقف هذا المحتوى هذا، انا ما رايح منه حتى حاجة. اول حاجة غنقولها لكم، اقسم بالله انا هاد القناة ما كندخل منها حتى سنتيم. شحال واحد كيقول لك الهدف ديالك هي المشاهده، ربي خلصو. انا الا كنت تخلصت من هاد القناة وشديت منها شي درهم الله يجعله يبقى ورايا، ما عمري دخلت منها شي درهم. والحمد لله راه، يعني كنتقاتلوا كنخسروا فلوس من جيبنا، وربي اللي عالم على هذا الشيء وربي اللي عارف. سيري خليه ياكل. المهم كما قلت لكم انا ربي خلصني، نتوما ربي خلصكم اللي كتشكوا فيا صحاب التعاليق السيئة. انا يعني كنخدم مع الناس اللي عارفيني وتايقين فيا ومتبعيني من شحال هادي. القناة عندي دابا راه 3 سنين دابا ولا شحال. وعارفين كيفاش كنتعامل مع الكليبات ومع المشيشات. اسيري بحالك تيا، منكم الله، الله يجازيك، الله يخلصكم، انا ربي يخلصني. وهادشي اللي غنقول لكم، هاد الكليب هادي ان شاء الله غنديه دابا لعند الكليبات الاخرين يعيش معاهم تما، وهادشي اللي كاين. سيري سيري، خرج بحالتك، خرج خرج. دابا نعطيها هاد la sauce هذا حيت باقي صغير ما كي. سيري خرجي خرجي بحالتك، خرجي بحالتك، يلا ما بغيتش تبعدي ما تاكلي. ايما واحد كليب ها. ايه. ايه قولي يا عولي عرفت المستقيمة روحي حبيبتي في اخرين. كانوا ثلاث، كانوا جوج، واحد لقيتو بارح ميت وواحد باقي حي، وهذا مسكين لقيتو عاوتاني بعيد عليهم واحد البلاصه، واش خوهم ولا ما نعرف. ما عرفت واش خوهم ولا ماشي خوهم. دابا غنديه عندي واحد الكريبات اخرين صغارين، غنديهم لعندو يعيش معاهم ونبقى نعطيهم ياكلوا حتى يكبروا. هاك زيد كون ها. هذه هي الصحة. دابا يجيبوا ولا حاجة كيلو أخرى. ايوا كاين اللي كيقول لك ايمان ما كنديرش هذا الشيء، الخير هذا ما كنديروش من قلبي وكان الناس ماشي بحال بحال. ها؟ كلها كيف الناس اللي اشوف هذا الجنة كاين كلشي، واللي بغاو ما اتبع على الناس اتبع عليه. اي والله يهديهم. ها الشيء اللي كان انت تبع عليه النفس، وهي تبع الشارع وحده عند الله.